السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نصيحة الكل اللي كيتبع القناة ديالي، كنعطيكم واحد النصيحة. في كل عندنا 5 ديال الصلوات في اليوم، ملي تصلي الفجر قرا ما تيسر من القرآن، ملي تصلي الظهر ما تيسر من القرآن. علاش ما قدرتي ولو غير صورة صغيرة. ما يمكنش يكون عندنا هذا القرآن هذا في الدار، القرآن الكريم، ونخليوه مجدود ما نفتحوهش. شحال من واحد غادي يتحاسب على هذا القرآن هذا، حيت كتخليوه منزل ما كتفتحوش تقراو فيه. قراو شحال ما قدرتو، راه كلشي بالاجر عند الله سبحانه وتعالى. المهم غادي نقرا كما العادة الضحى، غير سورة الضحى غادي نقرا دابا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى.